يا الله على هالنهار، هيدا اليوم اذا رح يقطع كيف بدي لحق اوصل لعندهم؟ بعده بيقطعوا قدامه، بعده بيقطع قدامه. Bonjour madame. يحميك شو عم الرب. تعمل بالسيارة أنت؟ يحميك الرب من الشر. قوم انزل من سيارتي هلا احلى ما اقول للبوليس. ليش مدام؟ ما لحظة، خليني اقول لك عن كم product جديد. ما عرفتك عن حالي، نور، معك نور الأندبوري، يحميك الرب من الشر. يا خيي. ايه؟ انت مش بتجي لعندي على بيتي؟ ايه. مش انا مرات بعصب منك؟ ايه. مش انا مرات ما بفتح لك بيتي؟ ايه. مش انا ما بطيقك وما بدي اتعاطى معك؟ ايه لا، هيدي لا مدام. تقلك ليش مدام؟ لحظة، في شغلة انه انا اليوم من مندوب من شركة اسمها سيرك واقف. نعم. سيرك واقف، شي ميم لام، شي مرت لدرجة. إيه هيدي الشركة شو مشكلتها مدام؟ أنا شو هيدي خصني بتحل لك فيها؟ مشاكلك بعجقة السير، شوفي كيف السير واقف، ولما يكون السير واقف ايه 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 لا مدام، إيه؟ بده يصير عندك مشاكل هون انت مش عارفتيهم. تقلك شو؟ شو هن؟ مثلا انت رايحة على موعدك هلا مهفهفه نظيفة ومرتبة، ايه؟ إيه؟ وبطرقه حمام غير شكل وريحتك بتجنن، ايه؟ إيه؟ وانت فكرك رح يضلوا هلا ريحتك هيك من هلا لكنت وصلتي؟ إيه؟ ايه لا، هيدي اللي لا فشرتي مدام، تعي تشم، خليني نشمك شوي، هيدي إيه لا مدام. فشرت. بلشت تطلع ريحتك مدام، فمشان هيك نحن بهيدي الشركة اخترعنا لك هيدي الشيء. هيدي اسمها فول 7، هيدا الفول 7 شو؟ هيدي déodorant عادي بس بتضاينك 7 ايام مدام. ايه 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 لا مدام، يعني اذا ضاينت العجقه 7 ايام كل الوقت بتضل الريحة عم بتهفهف ونظيفه وظريفه مدام. إيه، حطها حل عني، حطها بشنطتك، ما تكرزني هلا، ما تخليني احمل سيارتي. لحظة مدام، عندي بعد product ثاني غير هيدي. مدام انت هلا ضفيرك نضاف مهففين ولذيذين ومقصقصين، ما هيك؟ ايه ايه، وبعدين في شغله انه ملونتيهم ومرتبتيهم وكل شيء. ايه ايه، وفكرك انه هلا رح يضلوا مضاينين من دون ما يطولوا من هلا توصلي على عجقه السير. ايه على موعدك. إيه لا، من هلا تتوصلي بيكونوا طولوا مدام. هيدي اللي لا مدام، فمشان هيك عندنا كل ال set المطلوبة من هيدي الشركة. ليكي عندك هون كل شيء، كل شيء بتعوزيه لتقصقصي ضفيرك وترتبيهم. ايه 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 لا مدام، وهيدول بتضلك على 7 ايام 6 ايام بترجع بتعمليهم بهيدي مدام، بتعيشي احلى عيشه مع شركتنا. اتفقنا مدام؟ ايه لا. ايه لحظة مدام، بعد في شغله مدام، انت هلا عامله سكر مدام. ايه ايه، ومهفهفه ومنظفه ولا وبره مدام. ايه، وحفه الميو مدري شو بسموها هيدي كلها مزبوطه على تمام. ايه ايه لا مدام، هيدي لا، انت فكرك انه هلا رح يضاينوا من دون ما يطولوا، لكن انت وصلتي بهالعجقه السير على موعدك، لا رح يطولوا ورح تصير تجدليهم مدام. خلص بقى اقرفك شو وقح. مشان هيك مدام نحن بهيدي الشركة اخترنا لك هيدا الدواء، هيدي بتحطيهم هيك وبتقبعهم دغري على السريع، انت وبالسياره، انت وقاعدة بعجقه السير بتشيلي كل الوبرات وكل الشعرات وكل شيء وبتعيشي احلى عيشه. شو رايك ان شاء الله لموسم الجاي؟ خلص موسم البحر هلا. إيه لا مدام، فشرت عربتك، يمكن ضاين العجقه من هلا لموسم البحر الجديد مدام. خليني اشوف اذا طالع لك هالكم شعر صغيرة. لحظة مدام، خليني اشوفهم شوي، خليني اشوف حفه المايو اذا بدها تزبط. قوم انقلع من هون مدام، زي سيارتي.